نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ومن ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دعا إلى
المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع التي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا